السلام عليكم، أجمل أقوال ناس زمان نترحم عليهم بها. قالوا زمان اللي هربوا غادي لا تبعوا تنادي، الحمار حماري والركب في التالي، بيت السبع ما خطاوه عظام. قالوا على الصحة، صحتي أحسن من مالي، أحسن من خرصي وخلخالي، السبع إلى شاب تطمعوا فيه الدياب، ضعيف القافلة معاه ربي، بعد الشفاء يصبح المريض طبيب، لدة العيش صحة وشباب، المسجون يفكر في الحرية وإلى مرض يفكر غير في الصحة، البيت اللي يدخلو الشمس ما يدخلو طبيب، الراكب لابد ما ينزل والسمين لابد ما يهزل، واللي ساكن في الواد لابد ما يديه، عيب الأرض قلة المطر وعيب الراجل في سكاتو، واللي يحمل كلمة الدل موتو حسن من حياته. قالوا زمان قط مع قط ما عنده ما يلقط، ومبرد ما يحكخوه. قالوا على الصحبة، الصحبة الصالحة تهون ما صعب عليك، والصحبة الخيبة تسود الدنيا في عينيك، والصديق ما هو صديق إلا خذلك وقت الضيق، والصديق فيه وفيه إما حلوة ودواء ولا عشرة بلا جدوى. وصلي اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.